أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سبحان الله. سبحان الله. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. सलामत रहें करी साहब बहुत खूब. सुभान अल्लाह. अल्लाहुम्मा मजिद फजीद. सुभान अल्लाह. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن सुभान अल्लाह. अल्लाहुम्मा मजिद फजीद. ahsan saya. सुभान अल्लाह. خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. سبحان الله. سبحان الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن सुभान अल्लाह. सुभान बहुत अलग करी साहब. सलामत रहें. خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم
على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الله الله سبحان الله. والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. नीचे रहो करिशान। अल्लाह अकबर सुभान अल्लाह। والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.